autre point très important, l'estérification. La technique de produire des esters. Technique qui permet de l'ester. D'une façon générale, l'estérification est une réaction entre un acide carboxylique et un alcool qui conduit à la formation d'un ester et de l'eau. هادشي علاش درنا هاد l'introduction اللي شفنا في لا بارتي الاولى اللي تعلمنا منها الانواع ديال المركبات العضويه اللي نحتاجو كيفاش نسميوهم. C'est à base de savoir comment on peut synthétiser des esters. من أجل أن نعرفوا كيفاش نقدروا نصنعوا الاستر. Tout simplement, إلا خدينا حمض كربوكسيلي اللي هو اللي كيتكتب على شكل RCOOH وزدنا عليه ان الكول كيعطينا الاستر اللي كيتكتب على شكل RCOOR' زائد H2O. دونك هاد لا فورمول اون جينيرال خصنا ناخذوها بار كور. غادي نشوفوا ان اكزامبل. غادي نعطيكم ان اكزامبل هنا. اكزامبل ديال دونك CH3 CH2 COOH. هذا حمض كربوكسيلي. شنو غادي تكون السميه ديالو؟ اسيد، حيت حمض كربوكسيلي كنبدا باسيد. شحال فيه من كربون؟ 1 2 3. اسيد بروبانويك. 3 هو البروبان وكنزيدو في الاخر لو تيرمويك. حمض بروبانويك. واخا هذا الحمض البروبانويك ملي كنزيدو عليه ان الكول نديرو بلا المغير. باغ اكزومبل الالكول هو اللي فيه او اش. اكزومبل CH3 CH2 OH. هذا الكول شحال فيه من كربون؟ فيه جوج. دونك غادي يكون كيمثل لينا لو ايثانول. اما كنكتبوا ايثانول اولا كنكتبوا ايثان واحد اول لا ميم شوز. دونك كحول اللي كيتسمى ايثانول. دونك هذا التفاعل كيتسمى استيريفيكاسيون. اسطر استيريفيكاسيون. شنو هي هاد الاستيريفيكاسيون؟ شنو كيوقع اكزاكتومون؟ شنو كيوقع؟ دونك ملي كنرفعوا درجه الحراره tout simplement la liaison OH مع الهيدروجين كتشكل لينا لو موليكول دو H2O. واش كيبقى لينا ليليمون شيميك CH3 CH2 CO مع O. ولكن هاد الاكسجين ناقصه ليزون. خصو لا ليزون ديالو باش يولي ستابل. وهاد CH3 CH2 اللي بقات لينا هنا حتى هي ناقصها ليزون. سكيفي شنو كيوقع؟ كيشكلوا داك لا ليزون مونكي مع بعضياتهم وكيعطيونا لا فورم CH2 CH3. وهذا هو الاستر. هذا هو الاستر. هذا كحول قلنا. هذا هو الاستر اللي كنقلبوا عليه. كيفاش غادي تكون السميه ديالو؟ دونك دائما لاحظوا معايا باش كطريقه كيفاش نحفظوها. دائما هذاك ار اللي تيكون عندنا هنا هو نفسه اللي تيكون عندنا هنا. ها هو CH3 CH2 وهذاك لو تيرم اللي تيكون عندنا هنايا ار بريم هو نفسه اللي كيجي لهنا ار بريم. هذا هو نفسه اللي كيجينا غير كيتقلب. كنبداو بالصغير اللي عنده اقل عدد ديال الهيدروجين CH2 عاد CH3. فوالا. دونك هذا هو الاستر. دابا السميه ديالو كيفاش غادي نسميوها؟ دونك الفكره سهله. عندنا 3 ديال لي كربون يعني بروبانوات وكيسالي ب CH2 CH3 يعني اللي هو لو ايثان. دونك ايثيل بروبانوات ديتيل. سميه بروبانوات الايثيل. هذه السميه ديالو باللغه العربيه كيفاش كنتعاملوا معاه. دونك شنو هي لا تكنيك ايتيليزي بور سينثيزي هاد لي زيستير؟ شنو هي التقنيه اللي كنستعملوا الشوفاج ا غوفلو. هو هذا اللي كنشوفوه هنا. الشوفاج ا غوفلو منين كيتكون؟ من شوف بالون. الميلونج رياكسيونيل. هذا الميلونج شنو فيه لاسيد وفيه الايثانول وفيه لي بيير بونس حجر خفان غير باش هوموجينيزي لا تمبيراتور. وفيه هذاك لو تيوب
verticale à boule tube de refroidissement او الانبوب المقبب الرأسي للتبريد اللي كيتميز بونطري دو فرواد ولا سورتي دو اللي كتكون شود فوالا وكتوقع لا كوندونساسيون كيوقع التكاتف ديال داك الغاز المتصاعد اللي كيعاود يرجع. Ce montage est utilisé pour l'estérification ou l'hydrolyse. Son intérêt, شنو l'objectif منه؟ سؤال كيتحط في l'examen شحال من مره. تيقول لك علاش كنديروا شنو هي لا تكنيك كنديروا كنقول لهم الشوفاج غوفلو وشنو هو الانتيغي منه؟ شنو الهدف منه؟ accélérer la réaction كيسرع التفاعل et éviter les pertes des réactifs et des produits وتفادي ضياع النواتج والمتفاعلات. يعني كيحافظ لنا على المجموعه كتبقى كونسيرفي، المجموعه كتبقى محافظه لداخل حتى شي حاجه ما كتضيع. دونك دو بوين اسونسييل ما عمرنا نساوهم. لوبجيكتيف من الشوفاج على غوفلو، الهدف من التسخين ديال الارتداد هو accélération de la réaction تسريع التفاعل، éviter la perte de la matière تفادي ضياع المادة. الآن غادي نتكلموا على l'hydrolyse. L'hydrolyse c'est une technique inverse. C'est la technique inverse. لاحظوا معايا هنايا من لا غوش لا دغوات كان عندنا لاسيد والالكول وتكون عندنا الاستر والماء. هذا سميناها استريفيكاسيون. شنو هو l'hydrolyse؟ l'hydrolyse هنا بالعربية الأسطرة. l'hydrolyse هي اللي كتسمى بالعربية الحلمأة. وشنو هي الحلمأة؟ الحلمأة هو تفاعل ديال الاستر مع الماء. الحلمأة أولا تميه استر. الحلمأة شنو المعنى ديالها؟ تميه استر، يعني تفاعل ديال الاستر مع الماء. دونك الاستر هي الصيغة ديالو، هذه هي الصيغة ديال الاستر. ملي كيتلاقى مع الماء كيعطينا هيدروليز حلمأة. فوالا. وهذه الحلمأة تؤدي إلى تكون الحمض الكربوكسيلي والكحول من جديد. غادي نشوفوا لا ميم تكنيك اللي كنستعملوه هي نفسها لا تكنيك ديال الشوفاج ا غوفلو، دونك ما كاينش فرق بيناتهم، كاينش فرق. دونك غنشوفوا ان اكزامبل هنايا. نعطي لكم مانuscrit. دونك اكزامبل بحال دابا الا خدينا CH3 CH2 CO CH2 CH3. هذا شنو سميناه قبيله؟ سميناه الاستر اللي هو بروبانوات الايثيل، بروبانوات ديتيل. بروبانوات ديتيل. دونك هاد البروبانوات ديتيل غادي نزيدو عليه لو H2O. دونك ليدروليز شنو غادي يعطينا؟ دونك اوتوماتيكمون هذا التفاعل غادي يؤدي الى تكون الاستر اللي تكون الاسيد كربوكسيليك، الاسيد كربوكسيليك والالكول. شكون هو ار؟ هو قلنا ليليمون شيميك اللي تيكون عندنا هنا، يعني هو هذا اللي كاين هنا. اذا غيتكون عندنا CH3 CH2 والاسيد هو اللي فيه المجموعه COOH. هذه الطريقه كيفاش كنكتبوا المعادله. زائد ليليمون شيميك اللي كيتكون عندنا هنا هو هذا اللي كيتكون عندنا هنا. شكون هو CH2 CH3. اذا CH2 CH3 غير هو كنقلبوهم كيف قلنا قبيله وكنزيدوا عليه OH. دونك هذا هو الكحول اللي تكلمنا عليه قبيله سميناه الايثانول، وهذا هو حمض بروبانويك. حصلنا على نفس التركيب في المنحيين. هذا الشيء كيعني ان التفاعل الاسطره والحلمأة تفاعل اللي كيحدث في المنحيين، ما كنلقاوش في منحى واحد. لذلك داك التفاعل بصفه عامه غادي نعودو كنكتبوه بحال هذا الشكل هذا. دونك ليكريتور جينيرال ناخذها هنايا، تبعوا معايا مزيان. اذا لو ار سي او او اش اللي هو لاسيد كربوكسيليك ملي كيتفاعل مع ار بريم او اش اللي هو الالكول كيعطينا في المنحيين الفوق استريفيكاسيون، لتحت هيدروليز. كيعطينا الاستر اللي هو ار سي او او ار بريم بلس H2O. وهذه هي المعادله اللي نبقاو نتعاملوا معها دائما. اوكي. دونك في الامتحان الوطني طلبوا منا نكتبوا التفاعل الاسطره او التفاعل الحلمأة. في اتونسيون
توجور خصنا نديرو دو فليش، ما كنديروش فليش واحد، دو فليش غوش اي دروات، استيريفيكاسيون هيدروليز. اجي نشوفو دابا لي زيتاب دو برودكسيون او لا سكون ابيل الديتيرميناسيون ديال ليكيليبر ديستيريفيكاسيون هيدروليز، توازن ديال تفاعل القسطره والحلمع. شنو هي التجربه؟ شنو كندير؟ دونك غادي ناخذ مجموعه من الانابيب اللي فيها نفس الخليط، فيها نفس الخليط التفاعلي. غادي ناخذ 1 مول من الايثانول وغادي ناخذ 1 مول من الاسيد ايثانويك. ملي كناخذ 1 مول كنكونوا كنتكلموا على خليط متساوي المولات، ايكويمولير، متساوي المولات، يعني قد لاسيد قد الكحول. وغادي نوضعوا هذوك لي تيوب كلهم في نفس درجه حراره في حمام مريم، بان دو ماري، في نفس درجه الحراره لواحد المده معينه. ولكن خلال كل لحظه زمنيه تي غادي ناخذ واحد التيوب، دونك ها هو الاولاني، من بعد مرور باغ اكزومبل 2 ديال الساعات غادي ناخذ الانبوب، غادي نوضعوه في واحد الكأس داخل ماء مثلج. ها هو بحال كتشوفوه نفس الصورة. شنو الهدف من الماء المثلج؟ هو التبريد. علاش كنديرو التبريد؟ باش التفاعل كيوقف، باش التفاعل كيتوقف، باش نقدروا نتعاملوا معاه والنتائج ديالنا يكونوا صحاح. خاص التفاعل يكون متوقف، يعني ملي ندوز ندير المعايره الدوزاج ما خصنيش انا ندير تفاعل ديال المعايره وتفاعل كيوقع الانتيريور، نو، خصنا نبلوكيو لا رياكسيون الاولى ديال ليستيريفيكاسيون ديال القسطره اللي وقعات في حمام مريم. كنبلوكيها باش بتخفيض درجه الحراره. علاش؟ حيت كنا شفنا ان درجه الحراره عامل حركي. ملي كناخذوا باغ اكزومبل هذاك الماكله وكنديروها في الفريغو ما كتخسر ما والو مده طويله. علاش؟ حيت درجه الحراره منخفضه كيحبسوا التفاعلات. وبالتالي هذا هو الهدف. دونك لوبجيكتيف دو ميتر لو ميلونج dans un bécher émergé dans un bain de glace هو bloquer ou bien le blocage de la réaction pour arrêter la réaction باش نوقفوا التفاعل. ملي كيوقف التفاعل كناخذوا داك الكاس وكنديروا المعايره ديال الحمض اللي بقى بحال اللي كنا شفنا في الفقره السابقه. شوفوا هنايا فوالا. دونك راه عندنا لاسيد الحمض ملي كيبدا يتفاعل كينقص، ملي كنوقف التفاعل تيوقف. ملي كنديروا المعايره ديال الحمض بالقاعده كيتفاعل لينا هاد لاسيد هذا اللي عندنا هنا هو اللي كيتفاعل. اذا دونك غادي نعاودوا العمليه خلال مدد زمنيه مختلفه. غادي ندير المعايره ديال الكاس الاولاني، ملي حسبت كميه الماده الحمض اللي بقات لقينا 0.82، من بعد 4 سوايع 0.74، من بعد 10 0.62، من بعد 20 ساعه 0.51، من بعد 100 ساعه 0.34، من بعد 150 ساعه 0.33، من بعد 200 و 300 0.33. دونك نلاحظ على ان هنا كميه الماده استقرات يعني وصلت الى مرحله ديال التوازن، ليطاب ديكيليبر، وصلت للتوازن ليطاب ديكيليبر. دونك هنا كنتوقفوا اوكي، يعني ان التحول صافي راه وصل للمرحله النهائيه ديالو. هنا قصنا كميه الماده الحمض اللي تكون. دونك عطيتكم انا واحد الجدول وصفي اجي نعمروه باش يعاوننا في لي زيتاب ديال الكور. دونك بيان سور هنا كنتكلم على الكحول، هنا كنتكلموا على لاسيد، وهنا كنتكلموا على الاستير اللي تكون، وهنا بيان سور سي دو لو الماء. اذا انطلقنا من خليط متساوي المولات، 1 مول. في الاول مازال ما كاين والو. او كور دو لا رياكسيون واحد يتفاعل منها اكس، واحد يتفاعل منها اكس، وهذا راه عندنا اكس من كل اليمون شيميك. دونك واحد ينقص منها اكس ايكيليبر، واحد ينقص منها اكس ايكيليبر، ويدار لينا اكس ايكيليبر من كل اليمون شيميك. واحد الملاحظه مهم، كاين اللي كيجيو كيدير اش 2 زو وفير. ما تنساوش ان الباراغراف او الشابيتر اللي كنتكلموا عليها هنايا اورغانيك، وملي كنتكلموا على اليمون شيميك اورغانيك يعني
il n'y a pas de présence de l'eau. ما عندناش وجود الماء. ماشي بحال الدروس اللي دازوا قبل في الدوره الاولى ديال الدوزاج ديال لي رياكسيون اسيد باز ديال لي زوكسغي ديال السويفي. كنا كنتكلموا على دي رياكسيون اكوز دي سوليسيون اكوز محاليل مائيه يعني فيها الماء. داكشي كنا كنديروا اون اكسي. دابا لا H2O برودوي ناتج يلاه ظهر اول مره دونك كيظهر بواحد كميه الماده معينه ماشي اون اكسي. فوالا دونك البوين سويفون اللي غادي نحتاج هي انه نحددوا اكس ايكيليبر. بغينا نحسبوا اكس ايكيليبر دونك واضح انه من الجدول الوصفي كميه الماده ديال لاسيد هي 1 ناقص اكس ايكيليبر عند التوازن. اذا اكس ايكيليبر هي 1 ناقص كميه الماده ديال لاسيد. اذا الا بغينا نخرجوا اكس ايكيليبر عند التوازن شحال هي كميه الماده ديال لاسيد اللي بقات عند التوازن؟ ها هي 0.33. اذا غادي يبقى لنا هي 0.66 دونك تقريبا 0.67 مول. 0.67 مول. فوالا دونك اجي نحسبو هنا الكالكول دو اكس ماكس. هنا اكس ماكس كالكول دو اكس ماكس راه بالاحمر كالكول دو اكس ماكس. كيفاش غادي نحددو اكس ماكس؟ الفكره بسيطه. عندنا الميلونج ايكويمولير ولو كوفيسيون ديالهم بجوج واحد واحد يعني غيكونوا محدان معا. ايكويمولير يعني يكونوا محدان معا. دونك اكس ماكس الا افترضنا ان واحد فيهم محيد اذا غتكون 1 ناقص اكس ماكس كتساوي 0 يعني ان اكس ماكس هي 1 مول. باش نحسبو طو شنو هي طو؟ هي اكس ايكيليبر على اكس ماكس هي 0.67 انفيريور ا 1. شنو كنستنتجو؟ ان رياكسيون ليميتي. دونك هي الملاحظه الاولى محدوده تفاعل محدود. والملاحظه الثانيه لاحظوا معايا امتى وصلنا للإكيليبر؟ من بعد 300 ساعه يعني رياكسيون لونت. parmi les caractéristiques من بين الخصائص ديال تفاعل الأسطر والحلمأة أنه تفاعل بطيء ومحدود. lente, réaction lente et limitée. La réaction lente est limitée. نشوفو deuxième point. نشوفو دابا la courbe d'évolution au cours du temps. D'après هاد le tableau نمسحو هادشي اللي درنا هنايا باش يبان لينا. دابخي هاد لو طابلو لاحظوا معايا انه لاسيد بقى غادي وكينقص ولكن ما مشاش للصفر، مشى لقيمه نهائيه اللي هي 0.33. اذا المنحنى ديال لاسيد هو هذا اللي ممثل هنا بالاحمر اون روج. ها هو بدا من واحد كينقص حتى القيمه 0.33. اجي نشوفوا بالنسبه نرجعوا للطابلو دافونسمون. بالنسبه للاستير اللي تكون ما كانش عندنا في الاول استير. دابخي لو طابلو يبان لكم هنا في الاول ما كانش الاستير زيرو يعني لا كورب غيبدا من زيرو. وشحال هي القيمه النهائيه اللي يوصل لها اكس ايكيليبر؟ شحال هي اكس ايكيليبر؟ 0.67. اذا لا كورب ديال الاستير غادي يكون كيجي من الصفر وهذا اللي بالاخضر وكيطلع لصفر كيطلع ل 0.67. فوالا اذا الاستير كيتزاد حيت ناتج والاسيد كينقص حيت متفاعل. الا كان لاسيد كيوصل ل 0.33 راه الاستير دائما كيوصل 0.67. الا درنا 0.67 زائد 0.33 غتعطينا 1. Pour obtenir un mélange de composition constante à 100 degrés, on a besoin de 150 heures. Donc la réaction de stérification est une réaction شنو قلنا عليها lente تفاعل بطيء باش نوصل للتوازن خصنا 150 ساعة. À l'état final, la composition du mélange devient constante, mais aucun des réactifs n'a disparu. Donc la réaction de stérification est limitée. تفاعل محدود. حتى شي حاجة ما مشات للصفر. دونك الاستير تكون والاسيد بقى يعني حتى شي حاجة ما انعدمات. بما ان حتى شي حاجة ما انعدمات دونك تفاعل محدود.
لنفترض انه باغ اكزومبل داك الاسيد ما بقاش زيرو، المنحنى كان نورمالمون خصو يمشي هنايا، يمشي للصفر، وبالتالي التفاعل ما يكونش ليميتي، غادي يكون توتال. ولكن بوغ نوتر كا ايتود اكسبيريمونتال عطاتنا ان لا رياكسيون ديستيليفيكاسيون لونت اي ليميتي، وهذه هي لا رومارك خصنا نعقلوا عليها مزيان. Le rendement, notion de le rendement de la réaction de distillation est égal au rapport de la quantité de matière du produit obtenu à la produit maximum. La quantité de matière du produit obtenu est X équilibre, اللي حسبنا. و la quantité de matière maximale هي X max. Donc كنقدروا نحسبوا le rendement بالعلاقه بحال الشكل ديالته. بالنسبه للو كا ديالنا غير هو نسبه مئويه. Calculer le rendement de cette réaction, donc R, il y a la quantité expérimentale, elle a la quantité théorique. يعني هي X équilibre على X max. X équilibre خرجت لينا هي 0.67 و X max هي 0. pardon هي واحد وبالتالي لو روندمون هو كنضربوه في المية. 0.67% يعني 67%. هذا هو المردود. إلا بغينا نحسبوا دونك لا كونستانت ديكيليبر كا. لا كونستانت ديكيليبر كا سي فاسيل تو سامبلومون كنخدموا بالعلاقه اللي تعرفنا عليها ديجا، هي لا كونسونطراسيون ديال لي برودوي اللي هما H2O في لا كونسونطراسيون ديال الاستير اللي تكون على لا كونسونطراسيون ديال لاسيد في لا كونسونطراسيون ديال الكحول. اوكي، بما ان الميلونج ايكويمولير دونك غادي تبقى لينا دابخي لو طابلو دافونسمون اللي درنا قبل غنعوضو اكس ايكيليبر 0.67. دونك هي H2O هو اكس ايكيليبر مضروبه في اكس ايكيليبر يعني اكس ايكيليبر او كاري، والاسيد هي 1 ناقص اكس ايكيليبر مضروبه في 1 ناقص اكس ايكيليبر. لابليكاسيون نيميريك راه اكس ايكيليبر ديجا عندنا هي غتولي اكس ايكيليبر او كاري 1 ناقص اكس ايكيليبر لو تو او كاري، و اكس ايكيليبر ديجا عندنا لقيناها 0.67 دونك 0.67 او كاري، و 1 ناقص 0.67 هي 0.33 او كاري. دونك هاد لا فاليور غادي تعطينا تقريبا 4. دونك بالنسبه لواحد لا رومارك عندنا تري امبورطونت parmi les paramètres qui influent sur le rendement، من بين العوامل اللي كتاثر على المردود هو النوع ديال دوك لي زالكول اللي هضرنا عليهم في البدايه. النوع ديال لي زالكول شفنا 3 د الانواع، عندنا لي زالكول بريمير سكوندير و تيرسيير. الا استعملنا ان الكول بريمير المردود دائما 67% بحال الشكل ديال التجارب اللي هضرنا عليهم في هذا الاكزامبل اللي داز. هنا راحنا خدامين بان الكول بريمير اللي هو C2H5OH، الكول C2H5OH لو ايثانول. الا حتى خدمنا بالكول دو تيب سكوندير وانطلقنا من ان ميلونج ايكويمولير نفس لي ديمارش، انطلقنا من خليط متساوي المولات وتبعنا نفس المراحل التجريبيه، غادي نلقاو في الاخير ان المردود ما كيوصل 67% يلاه حدو 60%. اما الا استعملنا دي زالكول تيرسيير ثالثيه المردود تيكون ضعيف بزاف 10%. لذلك حنا كنقلبوا على ان المردود ديال الاستير يكون كبير، لذلك غالبا ما كنستعملوا الكول بريمير، وغادي نشوفوا تقنيات اللي كتقدر تزيد تحسن من المستوى ديال المردود اللي تفوت 67%. شنو خصنا نديرو في الاخر ديال لا سينس؟ غادي نشوفوا دابا ليطا ديكيليبر ديدغوليز، حاله التوازن ديال الهيدروليز. غنعاودوا نفس العمليه غير عوض في التجربه السابقه هنا كنا خدينا المحمام مريم ودرنا فيه انابيب اللي وضعنا فيها خليط متساوي المولات كيتكون من لاسيد ولا الكول. نعاودوا نفس العمليه دونك ميلونج غنديروا ان انسامبل دي توب اي سي مجموعه من انابيب اختبار اللي نوضعوا فيها دابا الاستير مع الماء، لاننا غادي ندرسوا ليدغوليز غادي ندرسوا الحلماء ونوضعوهم في حمام مريم ونخليهم واحد المده، وكل مره نخرجوا انبوب ونبردو ونديروا تتبع ديال هذاك الحمض اللي تكون، المعايره ديال الحمض اللي تكون. في اتونسيون دابا هنا في هذه المرحله هذه كنتكلموا على استير زدنا عليه H2O
اذا راه لاسيد غادي يتكون عندنا لاسيد الحمض وغادي يتكون عندنا الكول. اوكي، اذا غادي نديروا المعايره ديال الحمض المتكون. سكيفي قبيله في الحاله الاولى راه المنحنى كان كيمثل المنحنى كان كيمثل لنا لاسيد رياكتيف، هو هذا المنحنى اللي غادي وكينزل وهذا يعني متفاعل. اما دابا السيد غادي يكون برودوي، لاسيد غادي يكون برودوي سكيفي غادي تكون لا كورب كيتزايد، والاستر هو اللي غادي يكون تيتناقص لانه هو اللي يكون كيلعب الدور ديال المتفاعل. دونك بالنسبه للطابلو دافونسمون ليتا انيسيال عندنا 1 مول 0 واحد يتفاعل منا اكس، واحد يتفاعل منا اكس من كل اليمون، واحد يتفاعل منا اكس ايكيليبر، واحد يتفاعل منا اكس ايكيليبر واكس ايكيليبر من كل اليمون شيميك. دونك لا كونتيتي دو ماتيير اكس ايكيليبر ديال لاسيد دابخي لا كورب، لاسيد اللي يتكون دائما 0.33. اذا لاحظ ما كاينش فرق. الا كنا كنتكلموا على ليدغوليز لاسيد كيمشي ل 0.33 ولكن كيتزايد، ولا كنا كنتكلموا على الاستيريفيكاسيون الاسطره لاسيد كيمشي ل 0.33 ولكن كيتناقص. هذا هو الاختلاف. لا ميم شوز بالنسبه للاستير. الا عوضنا اكس ايكيليبر 0.33 هنايا غادي نلقى ان لاسيد غادي ان الاستير غادي تكون منه 0.67. يعني في كلتا الحالتين سواء الاستير ولا ليدغوليز. في ليدغوليز الاستير كيتناقص من واحد لحدو 0.67. ولا ميم شوز بالنسبه للاستيريفيكاسيون. الاستيريفيكاسيون كيتزاد حدو 0.67، يعني نفس لي فالور ليميت. هذه لا رومارك اللي خصنا نعقلوا عليها مزيان. اذا الا بغينا نحسبوا لو روندمون راه واضح لا ميم شوز. دونك لو روندمون هو اكس فينال او لا اكس ايكيليبر على اكس ماكس. اكس ايكيليبر هي اكس ديال لاسيد هي 0.33 مقسوم على اكس ماكس ايكويمولير، واحد مول مناش كنبداو هي واحد، يعني لو روندمون هو 33%. باردون 33%، يعني طو هي 0.33 انفيريور ا رياكسيون ليميتي، وحتى هي كتاخد ساعات. دونك لا ميم شوز دون رياكسيون ليميتي محدوده و لونت، تفاعل بطيء ومحدود. فوالا كيفاش نحسبوا لا كونستانت ديكيليبر كا؟ لا ميم تكنيك. دونك كا هي التركيز ديال لاسيد في التركيز ديال الكول على التركيز ديال الاستير في التركيز ديال H2O. اوكي، يعني نفس النتيجه ديال قبيله غير هي مقلوبه، يعني 0 هي اكس ايكيليبر او كاري على 1 ناقص اكس ايكيليبر لو تو او كاري. غير اكس ايكيليبر في هذا لوكا هي 0.33 او كاري على 0.67 او كاري، يعني غتجينا 1 على 4. هي واحد المقلوب ديال كا الاولى. دونك كا غنسميها كا بريم هي 1 على 4 يعني 0.25. Conclusion, réaction lente et limitée. تفاعل بطيء ومحدود. دونك بور اميليوري لو روندمون، باش نحسنوا من الجوده ديال هاد التفاعل هذا، كاينين دو تكنيك مهمين بزاف اللي هما يكفي اننا نحيدوا احد المتفاعلات او نحيدوا احد النواتج عفوا، او نزيدوا في واحد من المتفاعلات. Donc, les deux techniques, la distillation fractionnée, c'est une technique qui permet d'éliminer le ester produit. Quand on a l'ester, ce montage est utilisé pour l'élimination d'ester si sa température d'ébullition est nettement inférieure à celle des autres constitutions du système. Donc, la technique de distillation fractionnée, on peut نعزلوا l'ester. علما أن الester و H2O كيتفاعلوا. إذا إلا حيدت الester ما غاديش نلقى H2O مع من يتفاعل، وبالتالي غادي يبقى الاستر غير كيتكون حتى كيوصل لواحد البورسونتاج اللي كبير بزاف. لا تكنيك الثانيه هي لا تكنيك ديال دين ستارك. سي اون تكنيك كي بيرمي ديليميني لا بريزونس دو لو، كتحيد لينا الماء اللي كيتكون. هاد لا تكنيك كتحيد لينا الماء ميم اوبجيكتيف. دونك قلنا لاسيد زائد الكول كيعطينا الاستر زائد H2O. الا حيدنا H2O دونك يبقى الاستر بوحدو ما يبقاش مع من يتفاعل وتسكيفي لو روندمون كيتزاد. Parmi les techniques aussi عندنا
c'est tout simplement de rajouter l'un des réactifs. حتى هذه parmi les techniques اللي كتحسن من المردود. اش كنقصد يعني مثال باغ اكزومبل خدينا لاسيد وزدنا عليه الكول وبيان سور عطينا الاستير زائد H2O ولكن انطلقنا باغ اكزومبل من 1 مول ديال الاستير و باغ اكزومبل 2 مول ديال الكول يعني زدنا في الكول ما انطلقناش من الايكويمولير 1 مول 2 مول دونك في هذا لو كا لو روندمون غيكون كبر من 67% غيتزاد. هادو هما لي تكنيك اللي كنستعملو وغادي نشوفوهم en détail في les exercices bien sûr. Donc rappel, pour améliorer le rendement, il suffit d'éliminer l'un des produits يكفي أننا نحيدو واحد من النواتج par les techniques distillation fractionnée ou bien d'instack ou bien نقدروا نزيدوا في واحد من المتفاعلات de rajouter l'un des réactifs c'est-à-dire on déclenche la réaction à partir d'un mélange non équimolaire. كنطلقوا من خليط تفاعلي غير متساوي المولات. بيان سور الا بغينا نسرعوا من التفاعل الا بغينا نزيدوا في السرعه ديال التفاعل يكفي اننا نستعملوا الحفاز. الا استعملنا حفاز بطبيعه الحال التفاعل كيولي سريع. كاينه une autre technique pour améliorer le rendement. هاد لا تكنيك غادي نشوفوها في الدرس اللي يجي من بعد ولكن غنعطي لها رومارك هو انه لا رومارك اللي عندنا الا انطلقنا من لا رياكسيون ديال لاسيد قلنا لاسيد هو ار سي او او اش مع الكول ار بريم او اش. هاد لا رياكسيون ديدروليز اي ديستيليفيكاسيون قلنا كتعطينا الاستير ار سي او او ار بريم بلس اش 2 او. لو بروبليم كي سو بوز علاش عندنا لا رياكسيون ليميتي حيت عندنا هنا او اش وعندنا هنا الهيدروجين وهادو كيكونوا لينا اش 2 او. دونك نقدروا نديروا تفاعل اللي ما يعطيناش اش 2 او و باغ لا سويت غادي نحصلوا على استير بواحد لو روندمون كبير. شنو هي لا تكنيك او ليو ديتيليزي هذاك ليليمون شيميك اللي هو لاسيد كاربوكسيليك غادي نعوضوه بالانيدريد. الانيدريد يعني ار سي او او سي او ار. السبب في اش 2 او هو هذا الهيدروجين اللي عندنا هنا. اذا الا استعملنا الانيدريد ما كيبقاش عندنا داك الهيدروجين سكيفي ملي كنزيدو عليه الكول ار بريم او اش لا رياكسيون كتولي اوني ديريكسيونيل كتمشي في واحد المنحى كيولي توتال وكيولي رابيد. فوالا دونك شنو كيوقع هنا او اش ما كتلقاش مع من تفاعل ما كتلقاش الهيدروجين سكيفي لا réaction avec échauffement avec augmentation de la température. donc شنو كيوقع هنايا لا ليزون ما كتهرس كيتكون عندنا بيان سور RCOO هذا اللي عندنا الفوق زائد ليليمون الثاني اللي لتحت غتبقى لينا RCO. بيان سور هاد لا ليزون كتهرس دونك ار بريم كتجي كتلصق هنايا وهاد او اش كتجي كتلصق هنايا وكيتكون عندنا استير مع اسيد. اوكي دونك هاد الاستير مع اسيد ما كيتفاعلوش سكيفي لو روندمون كيولي 100%. دونك غادي نقاد هاد الامور هادو فوالا. دونك ملي كناخدو لاسيد بيان سور لانيدريد وكنزيدو عليه الكول كيعطينا الاستير دائما زائد اسيد كاربوكسيليك. وهاد لا رياكسيون كيقولنا توتال و رابيد يعني لو روندمون ديالها 100%. الوغ حتى لهنا سالينا الباراغراف الاولى. لا سيونس الثانيه ان شاء الله بور ديرنيي بوين. يلا مع السلامه et merci pour votre attention.